الحبايب والزباين، واهلا وسهلا فيكم. واليوم جبنا لكم احلى تشكيله خضار وفواكه سورية وشحن طيارة. صور على هالخيرات، شوف ما شاء الله معلم، تشكيله ولا اروع من هيك، جنة الخضار والفواكه معلم. قرب لي لهون، تعال بالله معلم. دراق السوري المخمل، الحبة جامبو ولا اروع من هيك. هون معلم شوفي عندنا الكاكا معلم، الخرمه السورية ال fresh. تعال تعال قرب وشوف عليها التين، شوف ما شاء الله التين البعل معلم السكري. هون شوفي عندنا البرتقال الاخضر السوري معلم ال fresh، الشحن الطيارة. والذرة البيضاء معلم، شوف ما شاء الله ولا اروع من هيك. هون معلم الانجاص البلوري معلم السكري، الحبة جامبو، الفستق الحلبي موجود، والعنب الزيني البيتموري معلم ولا اروع من هيك. قرب لاقول لك معلم، هون الغرام. هون شوفي عندنا الشريفة معلم، شوف ما شاء الله القشطه السورية، وال dragon fruit معلم الاصفر والاحمر، الخيار الشمسي البلد السوري معلم ال fresh، شي فاخر على الاخر. هون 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 الغرام معلم، شوف ما شاء الله الباميه السورية ال zero.